الله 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 ولم أرد تغييرا ولست مبدلا الله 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 ولم أرد تغييرا ولست مبدلا الله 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 ولم أرد تغييرا ولست مبدلا الله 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 ومذهب غير الهاشمي لست أصحابه الله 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 ومذهب غير الهاشمي لست أصحابه الله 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 والنهج سبيلي وادي لمن اهتدى الله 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 وقد خاب من يبقي وجاجي ويطلبه الله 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 أن رسول الله في البيت حاضرون الله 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 وأن رسول الله في البيت حاضرون الله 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 وأن رسول الله في البيت حاضرون الله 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 سامر